السلام عليكم. اليوم جيت ندير واحد الفيديو et en même temps يا خوتين je partage avec vous شو كيما يقولوا une part de ma vie privée. كيما على بالكم انا نحب نقصر وكذا عندي اسمع اللي يسمع هذا الفيديو هذا ميم اللي ما يحبنيش الله يجازيه اسمع بور لا دينيير فوا الا فان يقدر يسبني يقدر شوف سي بيرميسيف تو واش تكتب لي ابري يا خويا جو لو برو ميم لو كان تسبني والله غير هاد فواسي شوف يا با دو سونسور صح. هاد لا فيديو هادية جو في لا بارطاجي اون تروا باسكو كلات لي راسي يا خاوتي بون. علاش قلت لكم مون انتيميتي راكم تشوفوا فوق الطابله هادي في داري عندي انا شوي باسيوني بعمر وبالكتابات هاتيتر بيرسونيل في البلاد يا خو حنا اون فامي نومبروز والشيخ ما يعرفش يقرا وما يعرفش يكتب سكيفي الكتاب اللي كان عندنا في الدار يا خويا كان عزيز سكيفي اون ايتي با تما نشفع الكتاب اللي لا بريمير فوا اللي حكمته سما لو جور و جو لا شونس يعني باش واحد يقدر يشري كتاب ولا كذا فرانشمون سي اون باسيون بور موا. هاد الكتابات اللي راكم تشوفوهم فوق الطابله هاديه سي دي ليفر دو avant 1962 parce que spécial l'Algérie parce que après عندي تانيك كيما كاع الناس على كل نتبع بزاف لي بروكونت هادو جو نسي با شحال كان في الطابله مي راكم تشوفوا بعينيكم صح. شوف لو بلوز انسيان هنا عندي كتابات على الجيري افون 1962 سي جو مي ترونب با هذا جاي مغلف على كل حال 1916 يهضر على الجيري وعندي هادوما خرجوا في ليديسيون بور قدمهم على كل حال تاع 1930 بور فيتي لو ان سيكل تاع لا فرنسا في الجزائر. علاش نحب نقول لكم على الكتاب هادو باسكو كان واحد اخينا هنايا واحد سيدنا ما نعرفوش على كل حال il a fait presque enfin il a fait une vidéo انا على تيتر بيرسونيل سي ان بتي بي موفون على كل حال جيتي بري بار الحكايه تاع قال كيفاش هاد السيد يلحق حتى يعني ليكسبوز سا في بريفي وكذا وبعد انا ما نعرفوش وبعد سمعت باللي السيد هذا يعني قاسوا له باباه وكذا وبعد يسي جيستيفي قال لنا واسمو باباه فاكتور وكذا بون و كيلكو بار سي بريسك كري دالارم قال الناس اللي تعرفني ولا كذا يعني ولا يتعرفوا حاجه عليا تقدروا ديفونديوني انا ما نعرف السيد هذايا وانما قال واحد الكلمه قال انايا نسابي بوعكاز وانا هاد الناس بوعكاز يا خويا في البلاد في الجي نعرف واحد الفاميليا واسمهم بوعكاز كيما نحبوهم احنا الناس تاع باتنا هادو الجواي هادوك حروشه راك تعرف كيفاش تاع الناس تاع كلمه وصدق. انا ما رابيل ان بتي بو دون لي راس اوروبيان سما لي سلاف لي روس جور تاع اون بيرسون ما نا با دو بروتوكول ما كاش يا با ديبلوماسي عنده هضره يهضرها لك في وجهك يعني تاع صح مدفع هاد العباد هادو يا خاوتي يا خويا جي لا شونس دو كونيتر هاد الفاميلي هادو بوعكاز باش هم ميم سي هذا ما نعرفوش مي سيت سيت فيديو جو لا في بور دابور بون الور قالك السيد هذا ولات انا مانيش متر كولار وكذا حوست في هاد كاع الكتابات اللي راكم تشوفوا واسمحوا لي نزغد بزاف صبت اسم تاع الفاميليا تاعو في ليستوار انتيريور دو فلان مع حربي تانيك هاوليك دوزيام وصبتو في حكايه تاع فرحات عباس داروا اسطوره مع زكيه داود وهاد الزوج هادوما يا اخواتي سي اون ريفيرونس. هذا الكتاب هذا صبتو لي زالجيريان مسلمون اي لا فرانس 1871 1919 هكذا وهذا طوم 2 هادوما يا خوتي انا صبتو هدايا سي دوز اون بروكونت صافي لونطون مغلفين على كل حال شغل البراس جدد باسكو لقيتهم وكذا وهذه سي يا خويا صبت واحد في امازون طوم 1 والطوم 2 شريته في بروكونت. وعلاش مليح اللي عنده سي كي يهضر على لي فامي الجيريان اترافير لو ريغارد دان فرونسي لي زارشيف دو فرونسي تسمى على بالكم هذا الشيء قليل. بون باش نبدا لكم يا خاوتي نبدا لكم وين يهضروا على السيد هذا والفاميليا تاعو. الوغ سمحوا لي نزغد بزاف مي سوي ديزولي. الوغ في هنايا كان اون سول باج على فاميليا السيد هذايا حبش تشوف راهي هنا. الوغ نقدر نقرا لكم ولا تقدروا برك تعاونوني برك اسمحوا لي على الفرنسي تاعي راك تعرف كيما العربيه على كل حال. Alors, ils rejoignent leur voix, ceux qui protestent contre. Ah là, là, j'ai bien compris la phrase. في هذه الفاميليا هذه بون هذيك
il s'engagea dans l'armée française. Lorsque les en 1916, il paye. Alors, à Constantine, le principal animateur de cette constatation est le médecin, le docteur Moussa Ben Chennouf. Si j'ai bien compris, alors, et après la guerre, il rejoignit le mouvement protestataire anticolonial de l'émir Khaled. هذا le premier اسمه موسى بن شنوف وهذا السيد هذايا si j'ai bien compris il était avec les protestataires contre l'acquisition des ouvriers pour les usines françaises, les canaux pour la défense nationale française. Voilà. هو سي البرينسيبال انيماتور. هاي الصبت لا فراز اللي تهضر على هاد واحد من فاميلتو. سا سي ان صح. دوزيام وسمحوا لي على كل حال باسكو بون فوالا. الوغ هنايا واش فهمت انا في العفسه هذيا، فهمت باللي كاع لي زولو دو واش يقولهم لي زولو تاع الدوزيام كوليج يديروا اون بيتيسيون، ومنهم سي جو مي ترومب با فرحات عباس، منهم بن جلول، منهم علي ابراهيمي، انفا يا توت ان تروك ايسي، ومنهم الهاشمي بن شنوف اللي راكم تهضروا عليه وتقولوا هذا حركي. وهذايا في هاد الاخر سي هاد لا بيتيسيون يقولها لا بيتيسيون دي 62 دايروا بعد نوريها لكم لي بلوز ايطالي في لو ليفر تاع فرحات عباس pour soi-disant les réformes et le changement en Algérie. صح اسمحوا لي. وهنا عند فرحات عباس un autre Algérie. Alors la première شوفوا شي يهضروا على السيد هذا député délégué de l'Assemblée algérienne Jacques Chevalier qui deviendra maire d'Alger en 1953 envoie avec le Hachmi Ben Chennouf, lui aussi délégué à l'Assemblée algérienne, une lettre ouverte au gouverneur général d'Algérie. Entre parenthèses, voilà la lettre. L'absence de vision de l'administration algérienne aura quelques jours provoqué une union que le Parti communiste des années durant s'était efforcé en vain de réaliser. Si j'ai bien compris la lettre هذه تاع Jacques Chevalier مع فرحات عباس مع السي الهاشمي بن شنوف يقول pour un petit peu كيما يقولوا pour éviter le كيفاش يقولوا pour éviter que le Parti communiste prenne de l'ampleur au sein de l'ambassade algérienne, ils envoient une lettre d'avertissement pour les réformes. Ça c'est le premier truc يهضر عليها. Deuxième truc الوصف تاع السي بن شنوف. Alors نقول لك فرحات عباس évoque ainsi la réunion, le groupe des élus du DEMA, Boumengel, Francis, Belhadj Saïd, Sator et moi-même. Voilà, tac, donc يقول لك راه فرحات voilà. سمحوا لي نعاود نولي le groupe j'avais retrouvé l'atmosphère de 1941 avec monsieur Ben Chennouf. وبعد يقول هنايا les élus créent un comité permanent de coordination composé de Dr Ben Jelloul, Ould Aoudia, Azrour Ben Chennouf, le voilà تانيك, Tamzali, Ahmed Francis et Qaddour Sator. هذا قدور Sator, si je ne me trompe pas, c'est le premier avocat, le premier bâtonnier algérien, ou qu'un membre fondateur, si je ne me trompe pas, du Mouloudia, ou qu'un grand nationaliste d'ailleurs, ou c'est une personne qui était résident, ou Djabler Bitan, c'est un ancien avocat. Donc on a fait harki, ou qu'est-ce qu'il fout avec هاد العباد كيما هادوما. Bon. هنا ونولي ليسونسيال يا صغار اللي يهضروا لي على الفامي هادو بن شنوف باسكو هنا هاديه تاع لي غروند فامي في الكتاب هذايا. Alors, c'est pas un livre, je peux le mettre comme une étude universitaire. Alors, d'abord, le premier truc, l'histoire de la famille Ben Chennouf. Alors, l'on constaté dans cette région, il y a des rassemblements, alors, des remboursements scandaleux, des récoltes et bestiaux enlevés par les usuriers. Faut-il croire que dans cette misère, les prélèvements fiscaux et les exactions des caïds parurent insupportables? La chose n'est pas impossible. La prédication enflammée d'un marabout et les excitations des Ben Chennouf expulsés auraient trouvé dans ce climat de colère comme les instincts belliqueux et pillards de Ouled Daoud une atmosphère propice. Ailleurs, la misère est eue surtout pour conséquence d'empêcher les extensions de l'insurrection. Si j'ai bien compris, il y avait des événements, parce que toute une page, il y a bien des copies, mais allez. Si j'ai bien compris, il y avait des événements Flores. Cette famille-là, comme ils étaient des gens qui étaient un petit peu spoliés par les Français et expulsés, si j'ai bien compris,
certains de leur famille, ils ont pris position contre la France pour créer une forme de révolte. يا خويا انا مانيش متر كولار مي والله غير حبس تشوفوا هذا الورقه هذه ما هي تحت الورقه تاعك هنا بون سا سي اون برومي هنا بتاتر سا devient plus intéressant. هاد لي ليفر هذا خرجوا 1900 سي جو مي ترومب با 68 صح. شوف يقول لك هنا c'est ainsi pour ne prendre que l'exemple des soufis du sud constantinois que les traditions de la politique militaire furent intégralement maintenues. Les Ben Chenouf héritiers de Bouakaz et de Bengana furent soigneusement opposés les uns aux autres comme l'était d'ailleurs depuis le temps des Turcs. Depuis la mort en 1885 de El-Mihoub Si Ahmed El-Bey, le chef des Soufs de Ben Chenouf, était son fils Ali El-Bey Ben Mihoub, le beau type chef arabe intelligent et cultivé, Kaïd de Bni Bousliman, c'est-à-dire, il fut nommé en 1901 chez Oulad Recheich de Khanchla, cependant que les trois frères demeurent dans les Ouras. Le but des autorités militaires était de les localiser, de localiser l'influence des Ben Chenouf dans l'Ouras et de les tenir éloignés des Zab. Zab, je ne sais pas c'est quoi ce Mahouli. On leur opposait d'ailleurs sans grand succès dans l'Ouras même pour contrebalancer leur influence, la famille maraboutique de Ben Nasser. وزيد انا شفت هنايا اسمحوا لي انا برك كيفاش نجيبها لكم الناس اللي راهي تقول عليه وليد حركي انا نقول لكم واحد الحاجه اسمحوا لي على كل حال اون فا جوجي معليش المقراني واش تقولوا فيه صغار نو قبل ما نهضروا على المقراني بنغانا على بالكم بنغانا لا فامي بنغانا سي بينيون سيري سي لا غروند نوبليس الجيريان راهم اللي يعرف حيدره مليح راهم يسكنوا في واسمو لو فيو حيدره راهم عندهم قصور والان عليك بجنينهم وكذا وربوبه حاشاكم هادو اللي بنغانا هادو نهار طاحوا واش يقول لهم اللي سمحوا لي على كل حال سي جو مي ترومب سمحوا لي عباك واش كان بنغانا كيفاش كان يدير صغار كانت عنده واحد الطبيعه كان يكوليكسيوني الودنين تاع كيفاش يقولوا تاع لي زانديجان تسمى لي جون كي سريفولت ومنهم سي جو مي ترومب هو الى بارتيسيبي على ريبريسيون كونتر زعاتشا سي جو مي ترومب اي دايور يقولوا يا اون انيكدوت على كل حال دون سو ليفر لا يقول لك باللي ان جور سي بنكانا هدايا الى رامني 900 ودن عطاهم لي فرونسي ولي فرونسي عطاو له ليكيفالون دو 45000 فرون تاع هذاك الوقت وزادوا له لا كروا دونور سي كوم لا ليجيون سي جو مي ترومب ولا اوفيسي لا كروا دوفيسي ولا ان تروك كوم سا على بالي بلي عطاوها له بور لي 900 ودن اللي جابها. Et je vous raconte pas يعني qu'est-ce qu'il a fait comme truc هذا بنغانا وراهو دوك ريسبكتابل ريسبكتي. نحكموا المقراني الكا تاع المقراني سي جو مي ترومب يا صغار على بالكم باللي كان كونت الامير عبد القادر كي الامير عبد القادر دوموندالو بور كو يغلق البيبان لي بيبان سما كوتي سي جو مي ترومب كوتي باليسترو باش كو ليكسبيديسيون فرونسيز باش كي تروح باش الماطي احمد باي لا كونستانتين هو لا بلوك ودوموندالو الامير عبد القادر كي في ان كواليسيون افيك لوي il a refusé مي ميو سي المقراني خوه الاخضر المقراني وش يقولوا وخوه الاخر بومزرق هما اللي حكموا وش يقولوا بوبغلا لو فامو بوبغلا وكي حكموه تعرفوا واش داروا له صغار هو حكموه بالليسي تعرفوا واش داروا له السي الاخضر المقراني كان توت اون فراز على كل حال في دون لا ليتيراتور فرونسيز يهضر عليها كي دوموندالو الامان قال له شوف هذا السي بوبغلا قال الخو المقراني الاخضر المقراني وخوه باسكو ما كانوا في زوج وبومزرق حمد ما كاش قال له انايا جو فو ميو يعني بليسي كو مور تعرفوا واش يقول له تعرفوا واش يدير له واش يقول له المقراني يقطع له راسه
ويديه فوق السيف حتى لي فرونسي عند الكوار، ويعطي لهم الراس تاعو. الراس تاعو نعاودوا لهم بعد الراس تاع بوبغلا وراه صح. هو الوغ كو يحكموا بليسي. واش حبيت نقول لكم يا صغار؟ سمحوا لي على كل حال. كيفاش يقولوا بن تامي اللي الامي عبد القادر قطع له راسو، لي لا فامي بن تامي يعني جو سي با سكو يقولوا لهم مي بن سيان بن كانا بن شيكو لي غروند فامي تاع ولاد سي الشيخ، لي حمزه اللي راهو لو ديسوندون هذا ابو بكر هنا في فرنسا وكذا، هادو اللي راهم دوك يهبطوا لفرنسا الجزائر يحطوا لهم طابي روج. ما صافي طون با دوك تهضروا على انسان. نقول لكم هذه اونتر بارونتيز على حكايه تسمى دو بير اون فيس. هو يقول لنا بابا فاكتور، بصح انتوما راكم جبتوا واحد فاميلتو انا بون مي يراس نقول لكم هذه بيني وبينكم، سي كو كي تروحوا تسمعوا باغ اكزومبل واش يقولوا هذاك لونسيان شيف دو جيا اللي حكموه في المروك في راديو وطني، يقول باللي نهار كان هو في سركاجي يافي سي جو مي ترون با 3 ولاد فيس دو كولونيل اللي كانوا هذاك الوقت لي كولونيل تسمى سيتي ليكيفالون بريس دو جينيرو تاع الوقت اللي رانا فيه. هما ولادهم الان هذيك نون بينيفيسي دو ريان ني دو غراس ني ريان، راهم مازالهم كيما الشقندي وكذا مازالهم في سركاجي. و لور بارون سيتي دي او غرادي ميليتير الجيريان هكذا. هدام واحد راهو كان في لو كوميتي ديتا كوميتي دي تروك، والأوتر كان مع الفيس. بون هذه سي اون ايماجين هذه الحكايه. مي رحت لبعيد، مي حبيت نقول لكم الحاجه يا صغار. هذه برومي بوين على هذا السيد هذا. جيسبر جي با ديفوندو مي جي اساي دو تروفي سون نون. حبيت برك نشوف ولا صح هذه الحكايه هذه. اون فان كونت انا اللي دار هذا لا فيديو وشاف السيد فوق عود وصلى كونفانكو يا خويا الله يكون في علمه. نعطيكم انا اكزومبل بات على حكايه لا كولابوراسيون. تحكموا باغ اكزومبل واش يقولوا له صالح بوعكوير. صالح بوعكوير كان مسمين عليه بولفار في الحومه في البلاد. يديماري من البوسطه وين اللي ما يعرفش الالجيري الالجي سمحوا لي اللي البولفار هذا جاي وين راهي دوك لا دوان. وهذا صالح بوعكوير مسمين عليه بولفار يا با دو بروبليم. نهار جا بوضياف قال لك نو، قال لك بدوا الاسم هذايا باسكو هذا السيد هذايا ني با مور بور لالجيري. علاش؟ قال لك هذا السيد هذايا قتلته الغواس. كان هو في الغوفرنمون بروفيزور هذاك الغوفرنمون ترانزيسيون اونتر سيسي الفو و لانديبوندونس تاع 5 جويي بور فيتي لي 130 ans. وكان هو في بومرداس مع فرانسيس الغوفرنمون دو ترانزيسيون بور لا باساسيون دو كونسيل قبل ما جي بي ار يدخلوا، قبل ما بن خدا يدخل. وهذا السيد هذايا مات. واحد الناس يقول لك خرق، لي زوتر يقول لك بلي قتلاتو الوايس. نهار جابو دياف قالوا مينا بارسيسي اريا هذا ما ضرب حبه ما ضربها. هذا كان اونسيان فونكسيونير في لادمينستراسيون فرونسيز صح. هاد المره التاخيره هذه جي سيد قلت قبيليه قال لك نو، قال لك السيد هذايا كان يمدنا سكراتمون دي تروك دي كيفاش يقولوا دي زانفو ويمدنا خيوط. الور كي كروار الناس تولي ديزون التاريخ تاعنا يتبدل. والناس كان واحد الحاجه يا خو لي دونور دو لوسون سور لو ناسيوناليزم الجيريان. نعطيكم حاجه وديك يعني دو كيستيون ولا تقدروا تريبونديو لي. لا بروميير كي n'a rien à voir ou la deuxième qui a à voir avec le premier sujet. La première يا صغار اسكو تقدروا تيكسبليكيو لي ولا تقدروا سي سيرتان فيكم هنايا على بالي بلي بوكو دو بيرسون اللي سون كابابل دو ميكسبليكي سا لا ريستيتيوشن تاع لا كارت دي مين اللي راهي بين اللي كانت بين في لي فرونتيير الجيري تونيزي. عباكم الحكايه هذه تاع لي مين اللي فرنسا حطتهم في لا لين شارلي موريس بور ايفيتي السلاح تاعنا السلاح تاع الفرن يدخل لي تيتوار الجيريا. داروا يا اخي على بالكم وكاع لي جون تاع المالغ ما دخلوش السلاح على جال هاد لا لين هذه. على بالكم وقتاش لا فرنسا لا ريستيتوي هاد لي بلان لا توبوغرافي تاع وراهم لي مين باسكو كي داروا لي مين داروا وراهم. على بالك وقتاش يا صغار سيتي اون 2007 سيتي كوم ان كادو جابه سي جو مي ترون با شيراك. نو سي ساركوزي سمحوا لي. ساركوزي هو اللي جاب شيراك ولا ساركوزي من الله اعلم. على بالي سي اون 2007
على بالكم شحال خلات من فيكتيم هاد لافير هادية من 62 حتى ل 2007 كي كوم بارازار 7000 بيرسون 7000 هادي لي شيفر تاع لاسوسياسيون دي فيكتيم دي مين اون الجيري. على بالكم كي تهضروا مع لي فرونسي واش يقول لك مع لي طامورجور فرونسي quand on leur a demandé علاش vous avez les avez restitués c'était même pas une demande algérienne يا الناس c'était même pas une demande algérienne c'était كيما يقولوا بحبة خاطر من عند لي فرونسي عباكو علاش باسكو لي فرونسي يقول لك بلي حنا لي الجيريان nous ont jamais demandé quelque chose. الجوفرنمون الجيريان اللي راكو تدافعوا عليه عمرو ما طلب عمرو ما دوموندا باش يعطيو له لي بلون تاعو راهم 7000 انسان كانت فيكتيم من هاد لي مين هادو اونتي بيرسونيل لا توبوغرافي تاعهم صح. واش حبيت نقول لكم يا صغار نولي لكم وليسونسيال نولي لكم اسمحوا لي على هذا حكايه السيد هذا اللي راهو كيفاش ديتوه في حركي. انا جو تروف كو سي اون ستوار والله العظيم غير ستوار تاع غيرها باسكو سي اون فامي كانت كيلكو بار ريش وي بورجواز وحنا على بالك لا بورجوازي دون لي زاني 60 70 كانوا كيفاش يقولوا البورجوازيه راكم تعرفوا كيما الرجعيه. مي سكي طونون سي انيسه بومدين سي بارمي لي غراند فامي بورجواز دالجي اي لو بي نهار عرفت السي بومدين وهذا السي بومدين اللي قال لك انا جون سوي انتي بورجوا يا خويا جو ناري با كومبروند كومون السيد هذا جات المراه هذه باسكو هو جا ناسيوناليزا لها لي سينما تاع باباها تزوج بها. انا يا اخي بومدين ما تزوجش بوحده مانيش عارف انا جابها مانيش عارف انا في يوسف السيتويان تزوج بوحده غروند بورجوازي. وسي بن شنوف جاب لربي البروبليم تاعو لي سامبل سي كي ترامبال هاد الحكايه هذه سي كيلكو بار ليستوار دو ريشاس سي اوتر شوز يا خويا اكسبليكي لي. مي انا راح نجي لكم هنا البيت القصيد وعلاش قلت لكم الناس اللي ما يتحبنيش يا خويا شوف ابري هاد لا فيديو غير معليش راكم تابتين واش داروا لنا الحكايات تاع واش يقولوا لو فامو كونسولير المدفع راكم تابتين داروا لنا حاله شروق بيتيسيون وكان هنا واحد السيد فيكم تعرفوه معروف انا دار اون بيتيسيون باش لا فرونس ريستيتي لو كونسولير. لو كونسولير سي كوا مدفع واش كانت الخدمه تاعو علاش سموه الكونسولير باسكو بون قتلوا فيه فوشير وقيلات اسمه السيد هذا سي ان كونسول دو فرونس وقيلات هو ولا اسيستون تاعو ولا هو ولا جوا سيتي ريبيتي بور سا باش لي بريزوني اي اون جينيرال المرسول سيدير سوا لو كونسول سوا الاخر كونت لو داي ريفوز كالكو شوز يرمي ديني مال تما ويصوتيه. انا من خصلتي تاع مسلم المرسول يا اخي ما يتنقتلش بون انا جو تروف كو يعني هاد الحكايه تاع نديرو اون بيتيسيون والهول والحكايه تاع لي كلي فرنسا كيجي تو لي فوا كيجي بريزيدون جاب لنا كلي. مي انا ما نفهمش واحد الحاجه صغار كيفاش تقدروا تنساو ابري 50 سنه تاع انديبوندونس 50 سنه. نعطيكم انا دي نو يومي 37 انسان راهم هنا عندي في الليسته ما عندي نعطيكم لي بلو كوني بو عمار كديده بو بغله لو فامي بو بغله اللي كنا نهضروا عليه مختار التيتراوي الشيخ بوزيان. هذا الشيخ بوزيان سيتي يقول لك باللي سي ليكيفالون هو سي ليوتنون لان دي برينسيبول لو دوزيام لادجوان تاع الامير عبد القادر سي بيرسون يعني vous pouvez pas savoir يعني comment il avait une influence l'émir عبد القادر. على بالكم كيفاش مات قال كي حكموها ثلاثه ان كابيتان و دو ليوتنون سي جو مي تروب با دو غرادا يا صفاي يزيتي كات قتل بليس الزوج وقتل الكابيتان هذايا وهو على بالو يتي كونداني وقتلوه الكاتريام فان لو صفاي هذاك راه قتلوه ونحالوا راسو. سي بوزيان اللي قلنا عليه لاجوان تاع الامير عبد القادر سي موسى الدرقاوي وعيسى الحمادي سي ليوتنون تاع سي بوزيان وكان منهم 37 انسان هادو لي بلو كوني و بريسك سون اون سونتين. شوفوا ربي سبحانه يا الناس كيفاش الدنيا هذه تدور. هاد الناس على بالكم وراهم يا صغار سي با كوم لا كونسولير يا مرسوم مدفع درتو لنا عليه هيلوله وحبيتو تجيبوا ديني ماكم شي جو سي با على بالكم وراهم هاد الناس هذوما راهم في العاليه نو راهم في وين راهم نقول لكم راهم اميروش ما كنتوش على بالكم هكذا كي رماوه في لي زارشيف تحت سي بن شريف نو تعرفوا وراهم هاد الناس هذوما اش كي تروحوا لا موسكي باري اون فاس كان ميوزي دو لوم راهم داخل دي بوكو هكذا
واني صبت تصويرات تاع هامليك، حبيتو تشوفوهم بارميو هامليك هكذا باش تقولوا ما شفناهمش. هامليك هامنو ايرو كيما تقولوا نتوما المجاهدين تاعنا هامليك، كنت تشوفوا فيهم كان فيهم دون دي بوكو وكان فيهم اكسبوزي كوم سا. اي هادوما سي دي تروك فرنسا الجزائر سي الرئيس سي بوترتيخه تاعكم على بالو بهذا الدوسي هذا دوبي عندي لا دات لو 22 جوان 2011 ما كان حتى ورقه اوفيسيال. تهضروا لي يا ربكم على لو باردون، على كو فرنسا دوموندي لو باردون. لو مينيستر اللي كنا نهضروا عليه لا دانيير فوا يا صغار ماشي قادر ميم با يدير اون دوموند باش يجيب الريسان تاع هاد الناس هادو. على بالكم اليهود يا اخي احنا ما نحبوهمش يبونكو. انا اي مامبريسيون سور ان سول تروك فوز افي ريماركي لا دانيير فوا نهار داروا ليشونج اونتر جيلات هذاك بونتر لي بيلات حي اكو تابتين على هذوك البريزوني سي ان افياتور طاح في لي زاني 80 ابري ماش عارف 15 الكور تاعو كان حزب الله كان عنده كي دار ليشونج عباك بار كومبيان بيرسون ان اسرائيليان enfin une personne morte le corps تاعو سكرو سي جو me trompe pas entre 600 à 1000 personnes l'échange. Quand il y a une bombe en Israël يجيو لي كيفاش يقولوا لي سكور وعندهم واحد الحاجه يبوكليو طريق لا موندر شير يجيبوا لي ريليجيو يرفدوا يقول هما في الدين تاعهم يقول لك لو كور تاع اليهودي لو بابري لو عزيز. حنا يا اخي اوني ديزاجيري هادو ماشي عزاز علينا، هادو قولوا لي اللي راكم نتوما حاسبين روحكم رب التوراه هاديه وين راكم فوزات او اسكو واحد فيكم هنا قال اون في مانيف اون بيتيسيون تهضروا لي على مدفع تهضروا لي على درمان هامليك وقولوا لي عميروش ما سمعتوش به جوسكا لي زاني 80. انا جامري بيان وهنا في الكتاب هذا لا فامي بن شريف جامري بيان تشري ولا تقدروا تصيبوا الكتاب هذا وشوفوا على لا فامي بن شريف واش يهضروا على لا فامي بن شريف. وكونت il a déserté ce mec là il a tué ses collègues ils étaient des spahis c'était pas des français قتل des algériens. هاو علاش دو غول قراسه هذا مانيش عارف واش نقول لكم عليه يا خويا سمحوا لي. كان يدي يحكم لي جوندارم دي زابلي ويبعثهم تعرف وين يصرحوا له في الكباش تاعو ويحكم هذا السيد هذا هو اللي قتل سي شعباني هكذا هو اللي ريسبونسابل دي تورتور ودوك يجي يدير يحوس على سكون ابل لي فري اي دي فو مجاهدين. فوالا الور على عميروش ما كنتوش على بالكم سي سون فيس اللي لا وصابوه في لي زارشيف تاع ليطا ماجور. دوك على هاد العباد هادو زيد نضرب لكم نوريو لكم التصويره باش ما تقولوا لناش ما تقولوا ليش اتيتر بيرسونيل باللي ما على بالناش وراه بومزراق وما راهش وراه سي بومزيان. فوالا هكذا باش ترقدوا بيان. فوالا شوفوا وقولوا كش يقولها سي بوتفليقه وزاره المجاهدين دوموندي الباردون افون دو دوموندي الباردون ونو كاسي لا سي كوم ليستوار دي ميني فالي 40 ا 50 رانا نفيتيو 50 نسمحوا لي شويه ان بي ما رانيش مقعد مليح باسكو فرانشمون سي je sais pas comment vous ressentez ça mais انا يا خويا والله العظيم هاد لا فيديو peut-être c'est la plus parfaite parce que درتها 4 ولا 5 fois ما قدرتش j'ai pas pu me retenir comment putain de merde les maoris يا ربكم les maoris les kanaks les aborigènes les kanaks et les maoris ils ont récupéré leur truc les aborigènes ça a créé un scandale en Australie ils ont récupéré leur truc. حنا شوف يا اخو même pas une lettre officielle ان هيستوريا راهو يجري كي الكلب حاشاكم هو عند لو نون تاعو هنايا باش يريكوبيري هادوما باش يدير لهم او موين ستيل هاوليك يا ربي يا خويا والله العظيم. فوالا انا يا خويا قلت اللي عليا جيسبر يا خويا ما عطلتش على الناس لاني كل حال في هاد لا فيديو هادي طولت بزاف مي سمحوا لي يا خويا جي با يو لو شوا وهذا ما كان يا خويا جيسبر ترقدوا مليح. انا يا خويا اسمحوا لي هاد لي تات هادوما وكان وفيهم قال لك دي ويا اوسي دوطر الاخر سي دي سونتين دون دي بوكو جامري بيان تشوفوا طابيو لو تروك هذا وتلحوا في لو سيت هذا شوفوا ولا تقدروا تهضروا لي نتوما شكون هما المجاهدين والناس واحد اخرين رخاص سبحان الله العظيم. Voilà. Alors, chauffe-vous. Nouvel observateur, c'est écrit les restes mortuaires de résistants algériens au musée de Paris. Voilà. chauffe-vous. ورجعوا لي بالخبر ودوك قلت حاجه من روح كي تسبوني
ولا انا حركي يا خويا جو لاسيم. كي ولات هكذا، كي ولات هكذا اللي يدافعوا على البلاد يخليو لي تيت دي جون دون دي بوك ولا هكذا اكسبوزي دون سور دي تروك، يا خويا السلام عليكم.